بحب جدا ان انا اعمل المخللات في البيت. وبالنسبه للزيتون بالتحديد انا بحس ان الطعم الحقيقي اللي مخلل الزيتون اللي هو اللي احنا بنخلله في البيت ده، على عكس اللي بنشتريه جاهز ما بحسش ابدا ان هو ليه طعم. علشان كده عملت الفيديو ده علشان اجاوبكم على اي سؤال لو حابين تخللوا الزيتون، او اي مشكله ممكن تقابلكم ان شاء الله هنشوف ليها حل باذن الله في الفيديو. تابعوا معايا للنهايه هوريلكم كمان المخلل الزيتون بتاع السنه اللي فاتت. في البداية معاكم أمل حسن، قناة أوبن بوفيه. لو أول مرة بتشوفوا القناة ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا الجرس، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير، ويلا بينا نبدأ. الزيتون له انواع كتير، بس اشهرها في السوق المصري هو التفاحي والعزيزي او العجيزي على حسب ما بتسموه. ده بيبقى شكله مستطيل شويه مدبب من النهايه. التفاحي بيبقى مدور ما فيهوش الشكل المدبب ده، وبتبقى شبه التفاحه. درجة المرارة بتاعتهم بتبقى مختلفة. التفاحي بيبقى مرارته أقل شوية من العجيزي. علشان كده العزيزي هو اللي بيبقى مناسب للتخزين، بياخد فترة طويلة جدا على ما يتخلل. التفاحي بيتخلل في فترة قصيرة. ده لو انت عايزه تنقعيه في الكربونات علشان تقللي فتره التخليل بتاعته. هوريلك ازاي ممكن تنقعيه في الكربونات. والكربونات طبعا اتكلمت عليها قبل كده، هي بديل للمواد الكيماويه اللي بيستخدموها في المصانع. التفاحي بيستوي بسرعه. هوريلكم ازاي ان احنا برضو ممكن نعمله ويستوي معاكي في 10 ايام او اقل كمان. هبدأ بتخليل العزيزي. فهقطع كرفس قطع صغيرة، انا ما شققتوش على فكرة علشان نبقى عارفين. لا شققته ولا نقعته في كربونات. لو حابين تنقعوه في الكربونات هوريلكم في الزيتون التفاحي ازاي تنقعوه. معايا جزر كمان هقطعه، وشطة خضرة وشطة حمرة، ممكن كمان تضيفوا فلفل احمر اللي هو البلدي اللي مش بيبقى مشطشط ده. بيدي الحاجات دي كلها بتدي طعم حلو جدا للزيتون. كمان ممكن انت كمان تطلعيهم بيبقوا هما لوحدهم طبق مخلل كده حلو، اللي هو الجزر والفلفل والكلام ده بتطلعيه كده مع الميه بتاعه الزيتون. بيبقى حاجه جانبيه جنب الاكل جميله جدا. بس باكد على ان الزيتون العزيزي بياخد وقت طويل في تخليله، ممكن ياخد 6 شهور على ما يتخلل او اكتر كمان على حسب اتقطف امتى، لان الزيتون بتختلف درجة المرارة بتاعته بالوقت اللي اتقطف فيه. يعني لو اتقطف بدري بيبقى مرارته مختلفة عن لو اتقطف متأخر. فهيطول معاكي، علشان كده انا بخلي النوعين، نوع بيتاكل ونوع بيتخزن. نعمل بقى المحلول الملحي. معايا هنا بيضة، اتأكد الاول ان هي سليمة. طالما استقرت في القاع كده عندي تبقى سليمة، لو طفت على السطح تبقى فاسدة وما ينفعش ان احنا نعمل بيها الاختبار ده. هستخدم لترين مية، وده طبعا على حسب كل واحد هيخلي كمية زيتون قد ايه. يعني انا خللت هنا 3 كيلو زيتون اللي هستخدم لهم اللترين دول. ال3 كيلو علشان خللتهم في اكتر من برطمان، فاخدوا حوالي لترين من المية او اقل حاجة بسيطة. اختبار البيضة انا بفضله في تخليل الزيتون، علشان واحنا بنعاير بالمعلقة كل واحد فينا بيبقى مختلف عن التاني. ممكن حد يملى المعلقة قوي، ممكن حد يملاها اقل. فاختبار البيضة بيبقى دقيق شوية في تخليل الزيتون بالتحديد. طب امتى اتاكد ان انا كده ما اضيفش ملح تاني؟ يعني انا هنا لغايه دلوقتي ضفت 10 معالق. اول ما الاقي الجزء اللي ظهر قد بصمه صباعي كده، الجزء اللي ظهر من البيضه قد بصمه الصباع، يبقى كده ما تضيفش ملح تاني خلاص. ما زودش، لان لو زودت بقى الزيتون هيكش معايا، هيكشكش من كتر الملح. الملح هو اللي بيخلي الزيتون يكش. هنا البرطمانات بتاعتي متعقمه، والاحسن ان انا اخلي الزيتون في برطمانات تكون صغيره، علشان اقدر ان انا افتح واحد اعرف انه الزيتون استوى مثلا، فخلاص بقى الباقيين اشيلهم في التلاجة بعد ما الزيتون يستوي. انا بضيف لكل برطمان حوالي نص كوبايه من عصير الليمون اللي انا عصراه، مش ضرباه في الخلاط، معصور، سواء هتعصريه بالعصاره اليدويه او بعصاره كهربائيه ايا كان، بس ما تضربوش في الخلاط. النتيجه الاحسن بتبقى بالعصر ان هو تعصريه كده، يعني الليمون المعصور. بدات طبعا اضيف المحلول الملحي، بس المحلول الملحي انا غليت الميه وسبتها تبرد. يعني بعد ما ضفنا الملح غالينا الميه، ما صورتش يمكن الجزء ده. فلازم نتاكد ان احنا غاليين الميه ومعقمين البرطمانات. دي كلها حاجات بتخلي الزيتون ما يفسدش معاكي. بسيب جزء بحط فيه زيت على الوش، ممكن على الوش تحطي قشر الليمون، وممكن تحطي شطه خضراء زي ما شفنا كده مع بعض. وانا بفضل الشطه الخضراء عشان الليمون، قشر الليمون بيمرر اكتر. وتسيبي مسافه برضو بعد الزيت. الزيتون التفاحي بقى انا عايزاه يتخلل بسرعه، فهنقعه في الكربونات. وهضيف هنا 3 معالق كبار كربونات ل3 كيلو زيتون.
وهبدأ ان انا اشقق الزيتون واضيف واحطه في المية دي. لو عايزة كمان تسرعي بعملية التحلية بتاع الزيتون، ممكن ان انتي تدقيه، هوريلكم الطريقتين. والكربونات ايه فايدتها؟ ان هي القلوي اللي هيتحد مع الحمض اللي بيسبب المرارة في الزيتون. انا بس مش عايزة اشغلكم بكلام ممكن ما تكونوش مهتمين بيه قوي، انا عايزة اوصل لكم بس الفكرة. اني انا فكرت في الموضوع ده لما عرفت وبحثت عن تخليل الزيتون في المصانع، وعرفت ان المصانع الاسبانية بيستخدموا الصودا الكاوية، ففكرت في بديل للصودا الكاوية كقلوي. يعني لقيت الكربونات امن من ان انا استخدم طبعا صودا كاوية في البيت، وحذرت كتير جدا ان احنا نستخدم صودا كاوية في البيت. فالطريقة دي كويسة جدا بتاع الكربونات، واستخدمتها السنة اللي فاتت وكانت ممتازة جدا. الزيتون يتخلل في فترة بسيطة. بعمل ايه بقى؟ بنقع الزيتون في المية اللي مضاف ليها كربونات دي، لكل كيلو معلقة كبيرة كربونات، ليلة كاملة بالشكل اللي احنا شفناه ده. بصوا، بتبصي بقى تلاقي الزيتونة من جوه شكلها مسودش ولا اي حاجة. هو بس طريقة الخبط دي، الخبط على الزيتون بتأثر شوية على شكل الزيتونة، لكن ميزتها ان الزيتون بيتعمل له تحلية بسرعة. يعني سواء هتحطي كربونات او مش هتحطي كمان، برضو المرارة بتروح بسرعة منه جدا طالما هتخبطيه بأي حاجة عندك يعني. فدي برضو بتبقى ميزة فيه. هغسله بقى كويس جدا من الكربونات دي اكتر من مرة في مصفى، وبعدين بغطيه تاني بالمية، واضيف للمية نص كوباية خل، علشان لو في اي اثر للكربونات تتحد بقى مع الخل كحمض يعني، وتنزل بقى اثار الكربونات في المية. وابدا اغسل تاني اكتر من مرة. بصفيه بقى كويس من المية، وبكون محضرة جزر مبشور، وشطة متقطعة ترانشات زي ما احنا شايفين كده، وكرفس برضو متقطع، وده فلفل ضرباه في عصير الليمون. يعني بعد ما عصرت الليمون يدويا كده، ضربت فيه الفلفل مش الفلفل الحامي، الفلفل البلدي اللي بيبقى احمر. حطيت روزماري وتوم، التوم برضو خبطته خبطتين كده زي ما خبطنا الزيتون. والبرطمان برضو معقماه. هستخدم هنا بقى برطمان كبير، لان انا عايزه الزيتون ده هستخدمه في الفطاير والحاجات بقى، احنا داخلين على المدارس، كل سنه وانتم طيبين. فهخلي كميه الزيتون دي هستهلكها بسرعه، يعني مش هتقعد فتره طويله. انا بفضل البرطمانات الصغيره على اساس ان الزيتون لو هيقعد فتره طويله عندي، فاستخدم برطمان ببرطمان، ما يبداش بقى يتكون عفن على الوش ولا حاجه. لكن ده كده كده بستخدمه بفتره قصيره، بسيب حوالي نص سنتي، لان في تفاعلات بتحصل في المخللات وهيبدا يفور معاكي، فتسيبي تعملي حسابك برضو بعد ما تضيفي الزيت ان في مسافه تاني. ببدا اغطيه بمشمع، انا عندي مشمع كده اللي هو بيلزق، وهعمله باستك كده برضو زياده تاكيد. وتحطيه في مكان ضلمه. لو حبيتوا برضو تحطوا تستخدموا الاكياس الورق زي ما عملنا في مخلل الليمون. ابقوا شوفوا المخلل الليمون حط ازاي تعزلي البرطمانات لو انت ما عندكيش مكان ضلمه في البيت، او ما فيش مكان عندك في ظرفه المطبخ، تحطيها في الاكياس الورق اللي انا وريتها لكم في مخلل الليمون. شكله ده بعد يومين. انا بحب اوري لكم المخلل بعد كام يوم. في اول يومين لو الملح زياده في المحلول الملحي، هيبدا الزيتون يكش. فممكن ان احنا نعالج الموضوع ده بسرعه، ان احنا ناخد شويه من الميه من المحلول نفسه ننقصه يعني، ونزود بداله ميه عاديه من غير ملح، نكون غاليينها وسايبينها تبرد. لكن نخلي بالنا بقى لو الملح قل هينعم معايا الزيتون، فنخلي بالنا من النقطه دي، نعاير الملح كويس. ده بقى الزيتون بتاع السنة اللي فاتت. تعرفي ازاي ان الزيتون ناجح معاكي في تخليله؟ لما يقعد معاكي سنة كاملة ويفضل محافظ على شكله وعلى قوامه، ما ينعمش معاكي، الجلدة بتاعته ما تفصلش، القشرة يعني اللي بره دي ما تفصلش عن الزيتونة، ما يبقاش فيه مرارة طبعا. ده ما شققتوش على فكرة، من السنة اللي فاتت كنت مخليلاه في محلول ملحي وعصير ليمون، وحتى الجزر قطعته ترانشات هو والشطة الخضراء. طعمه جميل جدا. شايفين زي ما انتم شايفين كده، هقطعها لكم تشوفوها من جوه كمان ازاي هي محافظه على شكلها. بعد ما يتخلل تحطيه في التلاجة. عايزاكم تعملوا لايك وشير للفيديو لو عجبكم، وما تترددوش ابدا في ان انتوا تسالوني اي سؤال. انا يهمني ان الوصفه تطلع معاكم ناجحه، وهجاوب عليكم في التعليقات. بشكركم كلكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.